وفي هذا اليوم بالذات 9 فبراير 2018 احتفل معكم بميلاد جاد الله البرشي. شكرا للاتحاد المغربي لجمعيات المجتمع المدني، شكرا وتحيه خاصه للاخ الطيب والعزيز سي عبدو القاسمي، وتحيه لفيلسوف الزجل السي عبد الرحيم بدمه الذي نتمنى له الشفاء العاجل بحول الله وقوته. مشاركتي لن تخرج عن سياق احتفال السنه الامازيغيه وذكرى الخاصه اللي هي ضوء الفجر. كيف الورده مفتحه ملي هزت اجليل الفرحه، كيف الورده مفتحه ملي هزت اجليل الفرحه، تخرشش خلخال النور في ساق النوار، يتمختر نقوى في الخطوه، واثق من الحلمه الى سخال تطرح ابطور. شفت البشاره شمرت على ذراع الفرح، مرافقانا اليوم هزة مشموم والدور. عفت علينا من الفراق، طجت من خلوة السكات، ووجمت سميتو بمداد النية بلا صداق. شميت ريحة لحبك على صدر المحبة، مطرز حروفو على الوراق، عمر الورد يدبال في جنان الوادي، لكان فراشو مسند على رب رجوال. ما بقى لديك الثانية مجية في جنان الورد مجية. مقابلني واحد ملي كيقول يرشوي. مرحبا. ووشمت سميتو بمداد النية بلا صداق، شميت ريحة الأحبق على صدر المحبة، مطرز أحروفو على الوراق. عمر الورد يدبال في جنان الواد، إلا كان فراشو مسند على رب الجواد. ما بقى لديك الثانية في جنان الورد مزية، مني فتحوا الوردات مني هلت تهنية، ولقات اسمع الفات، ومن الجود كانت سمية وكتبناها جاد الله. فتح الزهر على ربيع الأعمر، تراقب ضو القمرة عاشي شمعات، زادهم السر مني ضرب ضيهم في وجه الفجر، بانوا دوق الفلجات. مع ندات ثلاث الزين تحنك البسمة، تحداو صمت الليل قد ما تحامر الظلمة، قد ما سمر بينهم، قد ما صبر بينهم باتينين. لازم الصباح اشعاعي يلوح بين خيوط الشمس بلا حزارة، يحذر ما يخلي القمار حزين، ما يخلي خلة تورثو بيد الحزين. حسبت في السما شحال احنا، شحال من نجمة مساوية جنب الهلال، لقيت راسي طماع، والطمع ما هو حرام إلا كان في الحلال. طلبت من الله غير وحدة مسقمة، تكون ثانية مع القمر، نشوفها مرة بالعمر، تسند ظهري من زمان إلى جار، تقعد حملي إلى عتر، جاء الله بجوده وسخاه، وكان زهري الأبدر بهاه، وكنت أنا مولاه. قريت الحلمة في ذيك الليلة بقلة الحيلة، تمنيت نعمر ورقة ومنكناش العيلة، والباقي نكتبه قصيدة نسميها على اسمي تمو، نكتبها بحروف الزايرات ولا بدموع الفرحة اللي من العين هجوا خرجوا ساريات ومسخاو يتلموا. في ذيك الليلة ما للخط على الحق، وتخلخل بزاف ذاك العقل، ودار فيا ما دار. خفت منه يغار، خفت منه يصفار، ويميل دغيا على الحماق، خفت منه يطج مني ويبرح بيه في السواق. قلت نجاريه، قالوا لي غير غاريه، حتى
حتى يولف المرقد حتى يبدا يهمل لقى دواه وداويه. حاله الكتبه، حاله الكتبه ترسموا ضحكه على القلب ولا تحوزوا موال تقراه نغمه من روح الورد تنزو وتره وتساويه تهز حروفه من القلب وحده وحده وتراديه حتى تكمل القصيده وتسقيها بمداد الخاطر وتتبع صوت الخلاقل ونغنيه حاجات الله. سكتت سكتت المعاني هنا وشدت الذات في الهنا، جبنا طبق حنا وطبيقه التمر وقلنا نديرو مدار تحنا في زياده بويا سفت الحنه وشقت بالتمر ورارات بويا الطبق قالت الفرحه تدي العقل وتوسع الخاطر تبيتك صايم وتصبحك فاطر سبحان سبحان من خلى الفرحه على الخط تقاطر تطرز منه ورد احمر وتخلو بالشيب الناظر. والسلام عليكم. Thank you.